السلام عليكم شيخ ايكونوميست متتبعين ديال الدروس من القناه ديالكم ايكولاند رياليزي باغ العبد لله نادر عدلا. وكيف ما وعدتكم في الحلقه اللي فاتت بان هاد الحلقه تكون لا سويت ديال الكور ديال لوف دو كابيتال اونتر بارونتيز سي 2 ou bien la consommation 2 اللي هي لا كونسوماسيون فيوتور. الوغ الا كنتي اول مره تشوف الحلقات ديال هاد القناه هادي فما تنساش دير واحد لابوني او بيان اشتراك او بيان سبسكرايب باش تنضم لا فامي ديال ايكولاند وتستافد من الدروس اللي كتعطى في هاد القناه هادي ان شاء الله باش نكونوا كلنا مساهمين في لا فاليداسيون ديال لي موديول ديال لا ليسونس فوندامونتال ان شاء الله. دونك اون باس دابا فيغ لا سويت ديال الكور ديالنا. Alors, l'offre de capital, bien la suite de l'offre de capital, partie 2, C2, bien la consommation 2, bien la consommation future, liée que tu connais inconnue, C1, liée à la consommation 1, liée actuelle, les dernières la vidéo précédente. Premièrement, 1, voilà, C2 est une consommation future, d'accord? La consommation, c'est là qu'on dirait au film d'accord? Fourni par l'offre de capital entre parenthèses R1 moins C1 اللي شرحته لكم في لا فيديو بريسيدونت اللي ممكن ترجعوا ليه هو الحلقه التاسعه. داكوغ شنو كنقصد بهاد الجمله اللي كتبت لكم هنايا فورني باغ لوفر دو كابيتال، يعني كنخلصوها ولا كنأديوها ولا كنديروا الريغلومون ديال هاد الكونسوماسيون 2 بهاد لوفر دو كابيتال اللي كيشيط لينا من لا كونسوماسيون الاولى من الريفوني الاول. داكوغ هادشي اللي كيشيط لينا من هاد الريفوني الاول ابخي لا كونسوماسيون الاولى نيت هو اللي كنخلصو به لا كونسوماسيون فيوتور. داكشي اللي كتبت لكم هنا فورني باغ لوفر دو كابيتال entre parenthèses R1 moins C1 qui a été dégagé après la consommation 1 ou bien après la consommation C1. D'accord? Donc on peut traduire C2, la consommation 2, d'accord, par la formule suivante avec C1. Donc هذا هو لو سكري اللي هضرت لكم عليه في لا فيديو بريسيدونت ديال العلاقه لو لين ما بين C2 و C1 في هاد لا فورمول هادي اللي هي العلاقه تو سامبلومون C2. alors C2 كتساوي باش كنخلصوها هي كتساوي C2 كتساوي R1 moins C1 l'offre de capital, d'accord, R1 moins C1 زائد R1 moins C1 وحدة أخرى فوا I, d'accord. هاد I شنو هي؟ هاد I هي الاختصار ولا بيان لابغيفياسيون ديال لانتيغي، d'accord. علاش كنديرو R1 moins C1 فوا I هي شنو؟ هي لو مونطون دي زانتيغي تيري دو لا بونك، d'accord. بمعنى آخر R1 moins C1 فهمناها داكشي اللي كيشيط لينا من لا كونسوماسيون الاولى زائد هداكشي اللي كيشيط لينا من لا كونسوماسيون الاولى فوا لانتيغي ديال لا بونك، يعني بمعنى اخر هداكشي اللي كيشيط ليا ليبار اللي كيشيط ليا من لا كونسوماسيون الاولى راه ماشي كنحطو باعتبار ان الكونسوماتور راسيونيل كيمشي يحط هاديك لا سوم اللي شاط ليه ولا بيان ليبارني في لا بونك. ملي كيحطو في لا بونك راه كيبقى هذاك لو مونطون اللي هو برينسيبال زائد ديك لي زانتيغي ديال لا بونك. هادو هما لي زانتيغي ديال لا بونك، لو مونطون ديال لي زانتيغي ديال لا بونك زائد داك ليبارني زائد R2 ou bien le revenu de futur, يعني le revenu اللي غادي يحققو في الفيوتور، d'accord, ou bien demande de monnaie داك السلف اللي غايدير demande de monnaie ou bien داك السلف اللي غايدير اللي هو emprunt بحال demande de monnaie ولا emprunt بحال d'accord. بمعنى اخر C2 باش كنأديها بداك ليبار اللي كيشيط ليا من R1 moins C1 d'accord زائد هذاك لانتيغي ديال هذاك ليبار حيت باعتبار ان هاد ليبار نحطو في لا بونك، d'accord. دونك مستقبلا من هنا للقدام ملي غنبغي ندير هاد لا كونسوماسيون 2 غادي ناخد هذاك ليبار ديالي زائد دوك لي زانتيغي ديال لا بونك زائد هذاك الريفوني فيوتور، يعني هذا هو البودجي اللي غادي يكون عندي مستقبلا كامل، d'accord. R1 moins C1 زائد R1 moins C1 فوا I زائد R2 هذا هو البودجي اللي غادي يكون عندي مستقبلا كامل باش ندير الريغلومون ديال هاد لا كونسوماسيون الثانيه، d'accord.
وهذا هو لو سوكري باش كنديرو لو ليان ما بين هاد لا كونسوماسيون الثانيه ولا كونسوماسيون الاولى اللي هما يسون à la fois des inconnus بجوج داكوغ sont les deux toutes les deux des inconnus وكنديرو الليان بيناتهم هنا باش في الاخر من بعد كنقدروا نديجاجيهم بيان كنقدروا نحسبوهم داكوغ بواحد الطريقه اللي غادي نوريها لكم من بعد في لا سويت ديال هاد لا فيديو بيان سور داكوغ دونك هذا هو السكري ديال العلاقه ما بين سي 1 و سي 2 اللي هما انكوني بجوج. الوغ دوزيامون كيف ما داير لكم هنا 3 تيغي برينسيبال اللي كيدخلوا في النطاق ديال لو كالكول ديال سي 1 و سي 2 consommation الاولى consommation الثانيه. premier tiré la fonction d'utilité avec cette formule ديال لكم هنا l'utilité est u l'abréviation de l'utilité en fonction de C1 consommation الاولى و C2 consommation الثانيه. هادو هما لي دو possibilités اللي ممكن ان الكونسوماتور راسيونيل اللي يدير داكو. هادو هما لي دو possibilités اللي ممكن انه يدير الكونسوماتور راسيونيل ديالنا باش يحقق واحد لو ماكسيمال ديال le maximum d'utilité pardon اللي ممكن يحقق le consommateur. Deuxième tiré principal هي la sous-contrainte اللي غادي نهتمو بها هي la sous-contrainte budgétaire et la formule précédente اللي درت معكم في البروميير بارتي من هاد لا فيديو هادي هي لا فورمول بريسيدونت اللي كتبت لكم في الاول ديال الحلقه هي لا سو-كونترانت بودجيتير اللي نكتبوها على الشكل هذا سي 2 مالها كنخلصوها ولا كنديروا الريغلومون ديالها باش اللي هي هاد لا فالور هادي ار 1 موان سي 1 l'offre de capital زائد l'offre de capital R1 moins C1 fois l'intérêt باعتبار ان هاد l'offre de l'épargne اللي بقى لي ولا l'offre de capital كنحطو في لا بنك دونك l'offre de capital la somme principale زائد l'intérêt ديالهم زائد revenu 2 ou bien revenu futur ou bien واحد لومبران اللي دارو الكونسوماتور الا ما قدوش هاد l'épargne زائد l'intérêt الا ما قدوش كيكمل به باش كيدير هاد الكونسوماسيون الثانيه داكوغ. دونك هذا هو لو بودجي سيتادير هذا هو لو بودجي برينسيبال اللي عند لو كونسوماتور ما عندوش شي حاجه اخرى من غير هذا لو بودجي هذا. دونك هذا هو سو كونترانت بودجي ماكسيمال ديالو و اون ميم طون فيها لانكونو الاول سي 1 وفيها لانكونو الثاني وهذا هو لو سيكري اللي وعدتكم به لا فيديو بريسيدونت الا قلت لكم شي حاجه وعدتكم بها راه ما غاديش نساها وغنديرها معكم. دونك هذا هو لو سيكري اللي قلت لكم الكونترانت بودجيتير en même temps فيها لي دو انكوني دونك غادي نقدروا نحسبوا هاد لي دو انكوني من هاد ليكواسيون اللي فيها ديال لا سو كونترانت بودجيتير واللي فيها لي دو انكوني ديالنا داكوغ. التروازيام تيغي هادي راه ايفيدونت ولكن نذكركم بها après le calcul ديال TMS on l'utilisera dans cette contrainte pour déterminer C1 consommation الاولى consommation الثانيه بمعنى ان ضروري غنديروا الكالكول ديال TMS ومن بعد غادي نستخدموه ونوتيليزها dans cette contrainte budgétaire d'accord pour déterminer C1 ou C2 d'accord. دونك حتى هنا راه عطيتكم درنا الدوزيام بارتي اللي ديال الكونسوماسيون الثانيه وعطيتكم لو سوكري ديال لا كونترانت بودجيتير وشرحتها لكم درت لكم التفسير ديالها مزيان راح شحال من واحد غير حافظها ما فهمهاش. دونك نتمنى انكم تكونوا فهمتوا السوكري ديالها و سونس ديالها داكوغ. الوغ حتى هنا شي غيكونيس غنكونوا درنا لا سويت ديال لوفر دو كابيتال هي لا كونسوماسيون الثانيه و بيان لا كونسوماسيون فيوتور و بيان سي 2. دونك الوغ كو غنكونوا سالينا لو كور ديال لوفر دو كابيتال اللي كان بيان ريزومي نتمنى من الله انكم تكونوا فهمتوه مزيان. الوغ لا سيمين بروشين ان شاء الله غادي يكونوا deux séances ان شاء الله bien deux épisodes bien جوج الحلقات غادي يكونوا اللي غيكون فيهم ديفلوبمون ليميتي في الاناليز ماتيماتيك اي ديفلوبمون ليميتي اللي كتكون مطلوبه بزاف وغادي يحتاجوها بزاف بالنسبه لي زيتيديون ايكونومي وبالنسبه حتى لي زيتيديون ديال لا فاكولتي دي سيونس. وفي الابيزود الثانيه غادي تكون واحد ليكزارسيس اللي فيه لابليكاسيون ديال هاد لو كور ديال لوفر دو كابيتال ان شاء الله باش تزيدوا تفهموه مزيان ان شاء الله.
دونك الى عجبتكم الحلقه ما تنساش تخلي واحد الاعجاب وبيان لو لايك وبيان لو جيم هنايا في لا فيديو، وتانفيتي لي زامي ديالك باغ لو بارطاج باش توصلهم لانفورماسيون. واللي مازال اللي شاف الحلقه كامله ومازال ما دارش لابوني يدير لابوني وبيان اشتراك وبيان سبسكرايب. وتهلاو فراسكم. والشعار ديالنا باش ما تنساوش نذكركم فيه لو طرافاي كي في لا ديفيرونس، لو طرافاي كي في لا ديفيرونس. زعما بصراحه لو طرافاي هو اللي كيدير لا ديفيرونس. وما تنساوش ودعموا القناه ديالكم باش تزيدوا تحفزوني انني نعطيكم اكثر وتفاعلوا. وباش ما ننساش الا عندكم اي كاستيون بالنسبه لهاد الكور ديال لوفت دو طرافاي اللي كيكونوا فيه بزاف ديال لي كاستيون كيطرحوا في العقل ديال لاتيديون، خليو لي لي كاستيون ديالكم في لي كومونتير، تفاعلوا مع القناه باش انا نتحفز ونعطيكم اكثر. الوغ تهلاو ليا فراسكم. و لا بريباراسيون راه مابقاش بزاف بالنسبه للامتحانات، وراه غادي نبدا معكم ان شاء الله كيلكو زيكزامبل ديال الامتحانات في لي زيبيزود جايين ان شاء الله. ما تنساوش دعموا القناه كيف ما قلت لكم. تهلاو فراسكم. السلام عليكم.